على كل حال، اليوم النهار اللي نظمته SAFEX مع EXIM Bank هو حاجة مليحه، لاننا رانا تكلمنا على الاسواق في افريقيا والتمويل تاع هذه الاسواق في افريقيا بالبنوك تاع EXIM Bank والبنوك الجزائريه. نظن باللي اليوم في عندنا صعوبات باش الشركات الجزائريين باش يخرجوا من القطاع الوطني الى افريقيا. فيه لازم يكون تمويل ومرافقه للشركات اللي هم موجودين وراهم يخرجوا déjà لافريقيا، ولكن افريقيا راهي كبيره. اليوم بالك مسينا 10 بلدان، لازم نروح حتى ل 30 بلدان، لان اليوم الاهمية هي اليوم في 2030 نلحقوا 30 مليار دولار غير المحروقات. ونظن باللي المشاركة تاعنا هي اليوم هي تشجيع الشركات الجزائريات مع الافارقة اللي راهم هنا باش نخرجوا مع بعض الى الاسواق الافريقية.